كثير من الاخوات تبعت لي تقول لي يامرني بمعصية. اختي ما يجوزلكش، صح كوني حكيمة ما تروحيش للاصطدام مباشرة، بصح هذا الامر حرام ديرة. رجل يامر زوجته، صح ربي امر الزوجة ان تطيع زوجها، بصح في المعروف. الزوج يامر زوجته بخلع الحجاب، ما يجوش، ما تطيعيش. وكاينين هاد الناس الله كاينين، ما تطيعيش، صح بالتي هي احسن تقنعه يا راجل ما يجوش، والاصل انت اللي تغير عليا، والاصل انت اللي تقول لي لبسيه، والاصل انت ونحس معاك بالامان، معليش عفسيها له كيما جات. بصح اذا خلاص غلقها لا يجوز. علاه؟ لانه هنا كاين الله وكاين الزوج تاعك، طاعة الله مقدمة على طاعة الزوج، والعكس. كاين رجال كان يطيع الزوجة تاعو في المعصية، نعم، كاين مسكين اللي هذا تسمى شغل ايه معليش. انا دوك الزوجة تأمرك تطلب منك شيئا تأمرك، ما كاش مشكل. شكون يدير لها؟ انا الزوج تاعي انا اللي ندير لها، الناس يديروا لا لا، بصح في المعروف. فإذا طالبتك بشيء في معصية لا لا. كاين اللي غير تبدا تدمع راح حبيبنا، اي لا لا خويا بدل هذه، بدل هذه بهذه، يقول والله شوفي هذه والله العظيم نصيحة، عباك كي تربط بالله تجيك سهلة، كي تربط بنفسك اللي تجيك واعر. تقول لها لا لا ما نديروهاش، تقول لها ما نديروها، تقول لها عباك علاش ما نديروش، ماشي خاطر انا ما حبيتش، تقول لها خاطر ربي سبحانه حرمها، قول لها والله لو كان ماشي حرام غير نديرها لك. هكذا اربط بربي. احنا والله هذه طريقه مهمة جدا في التربية، في التعامل، في الحوار مع اولادك، مع الاهل تاعك. تعلم تربط بربي سبحانه، ماشي انا مانيش حايب، لا خاطر ربي سبحانه حرمها علينا. تجي تقول لك مثلا نروح انا مثلا عس فيه غناء، ما تروحيش عس فيه غناء، غناء حرام. بصح علاش وحرمتني ونسى كاع يروحوا، انا ماشي انا ماذا بيا تروحي نقول لها وتبدلي على روحك هكذا، لكن في حرام ربي اللي حرم ماشي انا. معصية نخلي نبدل لك، نخرجك، نديك تعشى هاد النهار تاع العزم، معليش ما كاش مشكل، بالعكس من خيركم خيركم لاهله، صيب لها حل. بصح ماشي خاطر انا انت عندك عس ما خليتكش، لا لا، لانه هذا العس فيه الحرام، فيه الاختلاط مثلا، او فيه الغناء، او فيه كذا، ما تروحيش لانه حرام، ربي اللي قال ماشي انا. كاين لا لا واش تقول له يدير على شوية، والله العظيم يا عبد الله يجعل كاين ما يقدر كاع يقول لا لا، فهمتش واش دايرين. احنا مانيش نحرضوا، لا بالعكس، بصح كاين امور باينة، حتى هي احيانا حتى هي تفرح. عندي راجل يقول لا لا كاين والو والو والو، يرفض صباعه انوي برك، انوي حبيبنا والله العظيم. والله انا نقول هذا الصنف تاع الرجال حتى مع الايام الزوجة تاعك تكره منك، تكره بالك تقول كي راني ندير لها كلش حتى تحبني وتتعلق بيا، تكره منك، تحس روحها ما لا ما نقولها. ايه المهم.